السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة الزمالك القادمة مع الاتحاد في الدوري المصري الممتاز والقنوات الناقلة، وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. بعد فوز فريق الزمالك على فريق طلائع الجيش في المباراة السابقة بنتيجة هدفين مقابل لا شيء في المباراة التي جمعت بينهم في إطار مواجهة المباراة المؤجلة من الجولة 23 من بطولة الدوري المصري الممتاز، وسجل أهداف الزمالك في هذه المباراة الهدف الأول عن طريق اللاعب حسام عبد المجيد والهدف الثاني عن طريق اللاعب إبراهيم نضاي. ويستعد فريق الزمالك بعد هذا الفوز لمواجهة فريق الاتحاد في المباراة القادمة، وذلك في إطار مواجهة الجولة 30 من بطولة الدوري المصري الممتاز. وقد انتهت مباراة الدور الأول بين الفريقين بالتعادل السلبي بدون أهداف. ويحتل فريق الزمالك المركز الرابع في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 50 نقطة من 29 مباراة، فاز في 14 مباراة وتعادل في 8 مباريات وهزم في 7 مباريات، ليكون الفارق 12 نقطة بينه وبين فريق الأهلي متصدر جدول الترتيب برصيد 62 نقطة. بينما يحتل فريق الاتحاد المركز السابع في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 40 نقطة من 28 مباراة، فاز في 12 مباراة وتعادل في 4 مباريات وهزم في 12 مباراة، ليكون الفارق 10 نقاط بينه وبين فريق الزمالك. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الاثنين الموافق 5 يونيو 2023 5/6/2023 في تمام الساعة 6 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر، 7 مساء بتوقيت السودان وليبيا وفلسطين، 8 مساء بتوقيت مصر والسعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 9 مساء بتوقيت الإمارات وعمان. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد القاهرة الدولي، وسوف تنقل هذه المباراة عبر قناة اون تايم سبورت. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.